السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد. إذا قبل ما نبداو الدرس ديالنا المرجو الضغط على زر الاشتراك واللايك وبارطاجي لكي تعم الفائدة ولكي يصلكم أي جديد من هذه القناة. إذا نبداو في الدرس ديالنا، نبداو على بركة الله. This is one marker. This is one marker. These are two markers. These are two markers. إذا كما لاحظتوا أيها الإخوان، الدرس ديالنا غادي يرتكز اليوم على كيفية تغيير المصطلح من المفرد إلى الجمع، ولا كيفية الحصول على الجمع في ديال المصطلحات في اللغة الإنجليزية. إذا الأمر جد سهل أيها الإخوة الكرام. خصنا نعرفوا بأنه معظم المصطلحات في اللغة الإنجليزية كتاخذ الأس آخر المصطلح باش نحصلوا على الجمع ديال هذا المصطلح هذا. مثلا عندنا pen pens، book books، teacher teachers، house houses. إذا كما لاحظتوا مجرد أن ضفنا الأس في الأخير ديال المصطلح وحصلنا على الجمع ديال ذلك المصطلح. ولكن هناك مجموعة من الاستثناءات اللي ما كنضيفوش فيها الأس، إنما كنضيفوا فيها مجموعة حروف مغايرة للحالة الأولى أو الحالة العامة ديال المصطلحات في الإنجليزية. إذا نبداو بالحالة الأولى. الحالة الأولى كنضيفوا ES أو لا ES، كنضيفوا ES أو لا ES لآخر المصطلح اللي كينتهي يا إما O S CH SH Z or X. إذا نعاودو، إذا كان المصطلح كينتهي ب O S CH SH Z X كنضيفو ES في الآخر المصطلح، ES في الآخر ديال المصطلح، ماشي فقط الأس. ناخذ بعض الأمثلة اللي كتنتهي بهذه مجموعة الحروف اللي ذكرنا. إذا نبداو ب O mango mangoes كنضيفو ES. kiss kiss كينتهي ب S. kisses kisses إذا كنضيفو ES. watch watch watches watches كنضيفو ES أيضا. wish wish wishes wishes كنضيفو ES كذلك. شو المصطلحات اللي كتنتهي بزي ولا بزت؟ quiz quiz quizzes quizzes نضيفو ES. box box boxes boxes إذا هي كنضيفو ليها ES، وبالتالي كنحصلوا على ما يسمى بالجمع بالنسبة لهذه المصطلحات اللي كنتهي باش O S C H S H Z or X. الاستثناء الثاني أو الحالة الثانية هي أنه كنغيروا الإيكغيك. إذا كان المصطلح كينتهي بإيكغيك ومسبوق بكونسونانت كنغيروا الإيكغيك إلى IES أو لا EES. شنو كنقصدوا بأن المصطلح كينتهي بإيكغيك وقبل منه كونسونانت؟ يعني مثلا حنا كنعرفوا بأن كاينه 5 ديال الفاولز اللي هما A E I O U. أي حرف من غير هاد الخمسة هادو كيتسمى كونسونانت. إذا إلا كان المصطلح كينتهي بكونسونانت بلس واي كنغيروا الإيكغيك ب IES أو لا EES، كنحذفوا الإيكغيك وكنحطوا بلاصتها IES. مثلا spy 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 اللي هو جاسوس. إذا هذا المصطلح كينتهي ب Y، يعني عندنا بي فهم وعندنا إيكغيك في الاخر، بي زائد إيكغيك. إذا شنو غادي نعملو هنايا؟ لأن بي كتعتبر كونسونانت غادي نحيدو الإيكغيك وكنحطو بلاصتها IES IES باش تولي spies spies. لكن إذا كان المصطلح كينتهي بإيكغيك وقبل من الإيكغيك واحد من هذوك الخمسة ديال الفاولز اللي هما A I O A E I O U، مثلا toy toy هنا كتنتهي بإيكغيك ولكن قبل من الإيكغيك كاينه أو كيتعتبر واحد من الفاولز، كنخليو الإيكغيك وكنضيفو الإس.
الحالة الثالثة هي أنه إذا كان عندنا المصطلح كينتهي إما بإف أو لا إف إي إف أو، في هذه الحالة هذه كنحذفوا الإف أو لا كنحذفوا الإف أو وكنحطوا بلاصتها في إي إس في أو إس. مثلا وايف خاصها تولي wives، إذا كنحيدوا الإف أو وكنديروا في إي إس. سكارف كنحيدوا الاف وكنردوا بلاصتها في اي اس باش تولي سكارفز. اذا نمروا الاستثناء الاخير، ماشي استثناء انما هذا كنسميهم هناك ما يسمى بالirregular plural nouns. الirregular plural nouns هي المصطلحات اللي ما كنزيدوا لهاش اس انما كيطرا واحد التغيير على المصطلح بشكل كامل، بحيث انها كنحصلوا على البلوريال، ما كنضيفوش الاس، ما كنضيفوش الاي اس، ما كنضيفوش الاي او اس، انما المصطلح كيطرا عليه بعض التغييرات. وناخذ بعض الامثله بحال مثلا ماوس. ماوس الجمع ديالها كيولي مايس مايس. child child children children. اذا هاد المصطلحات هادو بطبيعه الحال كيتغيروا، ما كنزيدوش ليهم الاس. وهناك مجموعه من المصطلحات يمكن لكم تلقاو اللائحه ديال هاد irregular plural nouns تحت الفيديو في الوصف، وكذلك تمارين خاصه بكيفيه الحصول على الجمع في اللغه الانجليزيه. اذا كان هذا كل شيء بخصوص الدرس ديال كيفيه الحصول على الجمع في اللغه الانجليزيه. كان معكم زهير الجندوي، شكرا على تتبعكم، وما تنساوش اشتراك لايك وبارطاجي. دمتم على محبة، والى اللقاء في فيديو اخر.